أمان هللويا. سلام المسيح في اليوم ديال اليواس أساكيد عني غادي تميت بوسع قد مية قال غفوال سيدي ربي عندنا هذا نفرق أوليس إلى نتسمت ديما ولنا زال وكان سيدي ربي ديال وقتاكين ديما كل تيكت مية قال سيدي ربي هذا الشجط أوليس وإذا راه تيسلم وإذا راه ينتقنيس سيسم المسيح فريمون هذا ولينا مرحبا يسوع السلام نون هاكي كنت لام وقاعد تفرجنا كاستولى في الفيسبوك اما داكي ديسيزي وزوم هاد كتواسيف اما ديال تموت ديال الجهه فريمون ديال الوقت هاكي هذا ولينا مرحبا يسوع ودغني غنروح هادي صليت دوي قاعد نفرق اين ما تسلم دينا يرين در بركه يدرت دايرين دفوت دايرين تسمرت وسي لقينا تعيشهم لقينا ديرها من كل سنه كيا شوفوا سنسنا ربي سري ذكي نروح للزاليت اكي غامدنا ديال الحمازين غنحمد ربي على نشكر في دهيه الى نيرنا الى ديالنا المزايتين بينيديكسيون داني رفوا وسنه قاعد ما يصير ربي على خير ديال البركه دوي سنه ديال الدول امين سي اسم المسيح ضربي هذا كي ناخذ الميرت في الوقت ديالو اذا نسعد يدك الوقت راه نسعد يدوت مثلا يقول لك هذا الفرق القوالي يقول لك انا كان ندير الوقت كي جينا داود يونو مشوار يدك اخر بولف عند النظام دقيقه يدك كذا يا بغلال اخر بولف بستان عند النظام الوقت عند النظام ضربي ثم ديتاكين هذه الوقت كي نفرق بواليك نشدي كي تسمرت نروح كي نقدس اخذ النهار اخذ هويت تبارك الوقت اما ذاين راه الفرق وتمثلنا غدي هي اما ذاين ربي اسمي الحمدين ذاين هذا هو قواليك ابو ربي تبارك دامي ويدا راسيس الذهن اوليك الذهن الرحمه ديالي وربي ذاين راه ينطق نقول ونبوذ تيد راس ديسلم ابو ربي ذاين يدير البركه ذاين يفتينا ابو ربي سي اسم امك عزيزنا يسوع المسيح نزول الله كده امين يا رب امين سري ذكيه فريمون انا نبقى ديك الفاسن سيدي ربي ذي الحماديه وندير ثويديه دي شنو وين دار السلسله شنو مغلال امين وذا سنينين امين قربا سيكون يسوع ننسى استجاب
Stafu Isaro Wesi Yaya Sidamni Sidi Sidinovi Menayi Yeri Fasi Yetsawi Akinadu سيدنا ربي سوري يونس نزلتي سيدنا ربي سيدا مني بيسوع المسيح سردنا سردنا وكنا نصفو سردنا يسوع المسيح يلا سيتو درت النهار ربي نحوجك فوسي خاصة بديت هيدي أكيد دي شنا وتمادية سنيا بزاف لارش نعماك يعني كي ناس مشرار سوري رزن سوري ثمن سوري تراجعون الغوري ربي ذا الرحمة يدل عليك أما فلانو أما فوشو لينا أما فات مسكيدينك أما فات ما تيسمتين أما فيد سيد دي سلنا كلا ونبي سيس من أمك عز الناس والمسيح نصر لك آمين يا رب آمين كم يبارك ربي يا ربي يا ميرسي بوكو كم حرز ربي كم يبارك ربي تعزيز أكا فريمون قراصتي كودي لو قاتل الحمادية أنا كمل يبغى كان أنصح من زيد ربي الناس ونحبس هذه الأوقات الأحمدية نشتاق مثلا الأوقات الأحمدية دي مسجدة بصح أنزل سيد ربي فريمون دي اللي تبونا في المسجدة داير هو كان أما الساعة النغالث دي الأحمدية دي الشارع السلايت ومغلال شحال الأوقات إذا غير خصنا مليح من نزلتي ممكن سيد ربي فريمون أدي اللي تبوت أرفل تمسجدة ينس أمين أي كتاب دي تأكيد عني أي بغات تفرق يد وين أي مثلا في سمتين توجور لكن بشافع ذي الظل وين أنا نزل في تموتنا في تواشولينا في ثودرينا في معزوزنا أي كتاب دي تأكيد كنا وين السريد هذا جنب حريش كني قرناش إما أساسا قرناش لي سنتينال أو بيان لا سنتينال اللي بالحالة في اليوم ديالي وهدينا أثني أني أكني غادي الناس إذا ربي الكواليس أثني دير أساكين كوني نعطي مزكيتا أساكين دا شوية أنا ديما أساسا أفومي أفيد تيدي غادي الزين أما ذي خاملنا أما تدريننا أما تمرت القبائل أما تمرت الجزائر يبود الحال في لنا وسي أني ديما أساسا المناس أنحارب في اللسان أنزل في اللسان أنشرح في اللسان وذا أني ويد تيد أراد ينتقم ميلك رديلان ذنكني أرين دهن في اللسان أسنيني غروات القويقين أدي ضرون القويني أدي ضرون أمين هذا حكا سريد قوان سيد ربي ودي تكتبني إزكيال في إزكيال إخويس 33 تصدرت مزوارو كلمة تتسا هاد نغراكيين سريد يظلم يقال la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. أول سيد ربي ينيد يهضر يد أكاد سريد سيمسلينية. ينتقد ينيس fils de l'homme parle aux enfants de ton peuple. أيرجاز أهضر يوجدوديك يوديك دي الزين الجيرانيك وخاميك يود تدي يلان ينيس et dis-leur إنسان سأجد أيجد باكي ندخشينو كديكينيو نادي اليوم ديالي وذيكنا إثانا تمسلت إنيس dis-leur lorsque je fais venir l'épée sur un pays et que le peuple du pays prend dans son sein un homme et l'établit comme sentinelle. إنيس نهيو ميلا هجر جنوين نير un jugement أفتمورت النيو. Mais ça veut dire qu'il va y avoir tout un jugement, il va y avoir quelque chose sur un pays, un malheur sur un pays. Il n'est pas de l'hal. أتسبت 2 مليون وما أساس داري تدري لو كل إنسان أساس تجينا سيزيه
إلا وين شلاقين ذي ثغالتين زيك أما ذي القراء أما ذي بوسام نظام لو قد يتاسن غف تودرين لو قد يتقارن آذاو مالي سقدي ثك ناس قدي كاث. Si cet homme voit venir l'épée sur le pays, son de la trompette et avertit le peuple. نيك ميلا ضغا أرجزاكين يولا أجنوي يولا أثيا الهداك أثيا وطن أثيا نجر أثيا ان جوجمون وين الحساب ني وين راه يظن هذه وين في المبيت يبود الحال هذه السوق سربوق وذين الداه يواشو غف كدود il avertit un avertissement. On doit avertir الناس أن تسافر إمثالا الناس حذرت ايش أيضا هذوش كي يسدون il faut avertir et sonner de la trompette الناس عنده سوق أثيا النجار أثيا الموسيقى أثيا وطن أثيا وين يسدون. Et celui qui entend le son de la trompette ne se laisse pas avertir et que l'épée vienne le surprendre, son sang sera sur sa tête. Mais il a وين يسيان يصوت البوقنية دي تدارتني دي تمورتني يسيان يصوت البوقنية يسياس يجاي منيس وديار راس الأخبار نو بفكرة غزال ونبهني دي نبه في الناس ورقاسني ينيسيه لهلاكني نغر مرضني ليبي وبياطني نغرني أديرو حد يغري في الناس أتقرويس رمانات كلشي ديالي في قرويس دنوفيس إيريس فوالا نقاريس قريس دنوفيس إيريس son son sera sur sa tête. Il a entendu le son de la trompette et il ne s'est pas laissé avertir, son son sera sur lui. الجزائريس لا يمذ ورد يرس الأخبار ديس داتيس خمسة دجا يضرون لكن دمنيس إن بدنوفيس أد يغال في الناس. S'il se laisse avertir, il sauvera son âme. لما أنت الجزائرية ميلا يسلا يسخن الفوقني يسلا إلى يظني الجزائري يسلك يمانيس وثلاثيس لكن من يتفرس القرار يرد الأخبار شنو بهني دين بهفلس وما أساسني الجزائري هذه توصلش خاطر يرد الأخبار سني يرد الحون باش يضرون il sauvera son âme. شوف هذا مليح الجزائري يسلك ثار وحديس. لكن لما نات si la sentinelle voit venir l'épée et ne sonne pas de la trompette, mais il a un assassin, il voit un yerdilhou, وري صونيرا وري شغل سلبوق وري نبهرا وري ندهرا سلبوقني. إنك si le peuple n'est pas averti, mais il n'est pas averti, et que le paix vienne enlever à quelqu'un la vie, mais celui-ci périra à cause de son iniquité, mais je redemanderai son sang à la sentinelle. إن كذا مثلا يرجزنا اليوم أذن يجران ما وده كريم مثلا إذا من الإنسان وما أساسني أنا يخلصن إنك je redemanderai son sang à la sentinelle. ما ناس دنوب بنكني يموتن أدي وانا فقروا وما أساسني أخطري ولا نجار ورد انتقارا. Donc la sentinelle أما أساسني il a une grande responsabilité. إذا أمكان إذا زاديس أنيدا وين راه يضرون في تيريس ديالزين خاطر يلا يستفدنت ذا ماساس أكاك شيني يعني كينيو يستفد سيدي ربي دي ماساس أنا فميو في جدوديس في الراويس في الجيرانيش في خاميش في تدارتيش في تمورتيش يجاك سيدي ربي إني سيدي ربي دي صدرتي السبا. Et toi, fils de l'homme, je t'ai établi comme sentinelle sur la maison d'Israël. Et chinin misunguna d'Ézéchiel, inek djirk d'amassas afkham d'Israël. Et chinin avec maout ma sidarbi djek d'amassas afumir, afwajultik afkhamik afjiranik aftadartik zi et qui djassidarbi ou knatas filasam. Inès, tu dois écouter la parole qui sort de ma bouche et les avertir de ma part. الناس يبود الحال في الله أتصاد أين يراد قواريو دين تنتقاص قواريو إقلان دواريس إقلان تكتر تقصن وتنبهض إي مثلا أفيني يدوري هذاكيا نغفشو يدنبا هذاكيا نغفو سنين نقورا شراد يضرون نغدا شراد يرين نغدا شو بسراجون أي مثلا
أساقين المسيحيين أكوا ياك ويدي لان دارون سيد ربي ذاك دود سيد ربي زران دا شدي الدون زران دا شو قوران زران دا شدي الدون دا شدي الحون ذي مين يتمثل غاي دينا غاي مازيزنا وتمازيزن خشيني ذا مساس أفك ماك أفوت ماك يلان ذينا أرثمينك نياض ويداك يكدير الزين أمين إنيك سرد يواليو أويثي وياد روح هضراسن بنسلياسن بشراسن دمقا كون جو دي او ميشون ماذا سيني مشو نيرونك نونو مينرا يونك يباد نغف سيد ربي امشو مدوني يباد نغف سيد ربي إنيك méchant tu mourras إني يمشو متنيران si tu ne parles pas pour détourner le méchant de sa voie, ce méchant mourra dans son iniquité et je te demanderai son sang. إني سنياك بلي امشو ما ديمثي امشو مثنينس ميكتشيني يا ماساس مني غاكي هضراس يومشو مني يمكن يدي بدرتيك ليا رمانت ما يستهدر ضرا اذي ماث رمانتي ذا منيس اذي لنا فقر ويش إنيس et je te demanderai son sang. Mais si tu avertis le méchant pour le détourner de sa voie et qu'il ne s'en détourne pas, il mourra dans son iniquité et toi tu sauveras ton âme. Tu l'as averti. يمكن هذه في درتك ليا يمكن هذه يزيد سيتك لينس وريو غير اول جموت هذه يماس جماعة تكتشيني لا ميسيون ليك تكفى دونك يتمثلنا دي الصدارين هاكي يدي راسي ربي انت تفرق يدون غير يديني غساكين ازكيال ني اركاز كمودي هضر سي ربي ديك تشيني وكذني كيني اركاز هاكي ياك سي ربي إنيس بدك ذا مساس فوق ذود أساقين سيد ربي ساس تمزقي داينس الرويس ديسيس ديما أساسا أفيد تسيدي غادي يزين حسوكي ديك وكيديك دي الزين وكذا تمقورض ويدو نومينيرا المسيح زرام ذا شو نكون نومينيرا أدين يكارا يكون نومينيرا أثيا المسيح ديوغال أثيا المسيح ديوغال ماشي نون سولمون ديال في تمزقي داينس نون سولمون تنبورت لانايا ذا الرحمن غتفك جمالات ديرس الحساب ديرس العقاب أفيد تسيدو نومينا رئيس مذمونو نومينا أذيني كارو إيه ويحسو كيد ويداك نومينا ويداك كلين كدي الزين يتمثلنا يتمثل يصرى جوثن أثيا نهير باش أدني نهير أثيا تسيد توالين المسيح أثيا المسيح سمانا ديوغال ما نسات فاك تنبورتني لانايا تنبورتني للسلاك فايديناك مازيزنا وتمازيزن لا سونتينا لاكي جسد ربي يمكن تنبهض non seulement tu vas l'avertir et tu vas sonner de la trompette المناس le message de la bonne nouvelle, prêchez Jésus comme le sauveur, prêchez le salut, prêchez la repentance. C'est le Messie باللي ذا مسلك c'est le Messie باللي ذنتا إذا بريد المسلاك أي مازيزنا وتمازيزن يبود الحال في الله يبود الحال في الله أتسيور وتنتهض elle est la mission de l'église Dieu a confié la mission et Orgazagin une vie Ézéchiel pour Ézéchiel il lui a dit voici la mission tu es comme la sentinelle sache aujourd'hui أي مازيزنا وتمازيزن يكتشني إذا ما ساس لما أساس في يماك في يماك في سنتينيك في درتيك في وشولتيك في مورتيك أساقي بود الحال النبه نولا أما أساسي ولا هذا شديه دون الزات أما السيحيين ولا هذا شديه دون الزات النبه il faut avertir الناس c'est un avertissement حاضرات غير واضح حاضرات غير واضح حاضرات غير واضح أي مثلا نتيس مثلا وكذا غادي تحسسن وكذا غادي توالين أي كم تهضر كاين أتسيا une vérité absolue الناس المسيح une vérité irrévocable une prophétie irrévocable ذينا يضرون دقوسان نادك سقوسن ذي دقيقة كنا سين المسيح وزرام أسن دراد يغال ميسن بولادم الناس باقيين أثايد يغال المسيح أسمى راد يغال المسيح يمازيزن وتمازيزن اسكو تهجار اسكو تصعيد السلاك اسكو تريد تدرتيك الدولة يا المسيح اسكو vous avez cette sécurité ce salut que Jésus a donné ce salut que Dieu a donné à le Messie est-ce que ربي تسيد على يمن يس est-ce que tu es sauvé la question elle est là est-ce que vous avez la vie sauve ni le choix ni le khair ni le dianétique rien ne peut vous sauver uniquement le sang de Jésus uniquement l'œuvre de la croix de Jésus qui peut vous sauver l'œuvre de la grâce دي الشغال اللي انا ينسيد ربي يدي خدم ديال المسيح الساعه ذا التقصير ميلا ساعات ميلا تمنض اياس
Le jugement, ça va venir. Tout le monde le sait. ماشي د ربي ماشي د الموت توقاثم ماشي د شوار توقاثم مي دونا كدماكرات سي ربي باس اتدماكرات نيك il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. Après cela c'est le jugement. Après cela c'est le jugement. Que doit faire la sentinelle? La sentinelle ديك الشيء اللي معززنا وتمعززن نرد الزخبار نزرع نفوسنا سيدي ربي نزرع الحمام سيدي ربي نزرع الزكاة في سيدي ربي نزرع الجوق خدمة فمي داكا في اليوم ديال اليوت بغا يدينا معززنا وتمعززن يبود الحال إنك المسيح روحات بشرة ثواليو روحات بشرة الفوقني الملاس بشرة والد سيدي ربي لي زافيرتيسمون المسيح قرب ديوغان الناس هنايا مثلا تيسمتين ايكي ومن بعد وين راه تدياوين وين راه تيقنعني وين هذا الشغليس وين هذا الشغل المسيح وين هذا شغلنا الروح القدس راه يخدم عندي في دارتيس ميكشيني داش يبغوا الحال في الله كو دوا فير لا سونتينيل elle doit avertir elle doit alerter elle doit évangéliser elle doit parler du retour du Seigneur اهضر في طغران المسيح اهضر في الحملان المسيح اهضر في العناية سيدي ربي اهضر في لا غراس دو ديو مانيفيستي اون جيسو ياك ما عزيز نويس مثلا اشتاقي بود الحال في لنا ملي نهضر ديك وسناكين سانسيرمون هذا درو في الشهور وسناكين وسنين نقولها في تغارين المسيح اي مثلا قد تهكي ماليك لا شوز لا بلوز urgente سي دافوار لو سالو اتصاب من بعد انا تيدير دير قايد الزياده سيدي ربي باش لا فيكسي ان جور دو ميتر فان على تاع يبغى تسنير مي اسكو خشيني سكوديه كاني منسن ادرين سيغنوان ناس سكوديه كاني منسن وياكني سعان السلاك وكذا يسعان تدرت ديما ديال يسوع المسيح ايا كنتي ديري مثلا سكوسميلو من سكوسميل في كثر ويل المسيح زعما كنتي راك مازيزن وتمازيزن امنتي بالزياده الزياده كنتي دير الفرح ديال هنا ديال المسيح اي كنتي دير المسيح غادي يفدان المسيح غادي يحملن اش كنتي ديريت يوكلني أتسنقدش أنسيود الخبر الخير يوكلني ديما أساسا أفيد تيدي غادي الزين أمين أيا كيو بغيك ما تزنا وتمازيزن أني اليوم ذي محاربا وإذا يظلم وإذا يندهن وإذا يهضرني مثلا ونهضر في شوار أيضا مي سكي دو بلوز urgent كيف سينا مي إلا سيدي ربي يهكاد ان جور دو جوجمون ان جور ندار ديوغال المسيح قرب ديوغال بغا يديني أثايا قرب ديوغال يكشيني اسك تومن دياس اسك تقبل سيديك اسك تقبل مسلكيك سي لور او جامي إنك سي vous entendez sa voix non durcissez pas vos cœurs مي نسلس الأخبار الخير بس نسل المسيح القبريت سيدي تدرتيك سيديك دا مسلكيك اتصايد تدرت ديما tu auras la vie éternelle tu seras garanti dans le livre de vie اسمك ديالو اللي كتبت انتو درت ماشي كتبت الجمثانن ماشي تقول مسلوك الجمثانن مي كتبت انتو درت اندرا اتيليت اتوسلكم أستكتي مزقيدة أتمثل تيستمثين فريمون جو فوز انكوراج دو بارلي دو جيزو ورتصلحي ثرا ورتقوى ثري مثل نشارة دينين ورجعت تصلحي المسيح داز ديال دي مقدس يقلا أين دي فكر المسيح الفايدة مثلا يسلك مثلا ديمي دي صوب القاعة يصوب ديو كليا هذا غي يسلك سي نهير هذا غي تراجون سي نهير نديه كسي ربي ان جور ديو لا فيكسي ان جور بور لو جوجمون مي دو ساكيك دينيرو سنة قاعدين اسكو c'est que tu auras Jésus comme ton avocat, ou bien demain, il sera comme ton juge. Il sera ton juge demain. Mais il sera comme, mais il sera ton juge. C'est que قبلت سيديك ذا مسلكيك ذا محاربك وين يتشافان في الليك أسقي ذيك كنوان أك مازيزن وتمازيزن أسقي في مسجد غيث مثلا. C'est la mission pour laquelle nous sommes appelés. C'est dans le bien d'Ar Ézéchiel Inéas. روح نبه sourd, averti et sonner de la trompette. Il est sourd sur le bouc et oui, c'est qu'il est sourd sur le bouc qui est d'article, sourd sur le bouc à فلسطين أثيا النجار أثيا القرار الجرماني أثيا الديوار المسيح الديوار ده شو أدير في تمس قدينس يكشينو كذي كمينيو est-ce que tu vois ce qu'il يكشينو كذي كمينيو c'est la mission que Jésus nous a confiée est-ce qu'elle est accomplie est-ce que nous avons aussi ننده في مثلا est-ce que réellement nous sommes dans le خبر الخير mais c'est la question que je pose فغا كنا وين اليوم بحال شكل ديال هذا قديم قلنا سميت ديال كتاب تزوره دي جوناس 18 دي كتاب نتخرقيت يخفوس 18 يهضر دفوميا غاف سيدي ربي ميدي روح اري ابراهيم سي الفيرسي 17 على ماد 23 اتيت نغار كاسيري دغا اي بغاو ندير غاني لي اوسي نون سولمون ام ايزاكيال مي غاني لي اوسي
أني أمي إبراهيم إبراهيم وين يشوف عن يورا والريف سيدي ربي يورا لو جوجمون دو ديو بور اون فيل يورا بلي سيدي ربي يتفضل القرار هذه السنة تمديد مي إبراهيم يفهم الأمور يفهم الشوال يفدد فومي يفدد زاد سيدي ربي الناس يشفع فومي أفيد سيدي لندلايس أساكين يبيد ربي أساكين كيف لنا أمن مركز أكين نعم نكوني يقرص دي صدرتي 17 دي جوناس دي 18 فيرسي 17 اش كيس مليح صدرتي ينطق سيدي ربي ينياس يني كيمانيس كاشراج ابراهام سكو جو في فار اذفر ابراهيم اين راه خدمه فريمون سيدي ربي ماشي كعوز ابراهيم وين يحملن سيدي ربي وين يؤمن سيدي ربي ذي الايمان كان يقومن يتون حسد سيدي حقيقه يوا ولي سيدي ربي يتون حسد سيدي حقيقه يوث الايمان يكسى ابراهيم يوث وسيولي كسى ابراهيم امن تسمن كنيا اوني دو لا ميم ابال امن تساني امن كنيا اسكي فاي دينيا ربي انا يفرض شي يخدم اسكي انا المسيح يفرغ انك جو فوز ريان كاشي وصار إذا ونفرق ذني مثلا المسيح نيك جو فوز تو دي ني غاود كلش اي سي فري مثلا في مثلا زعما تغرم تقول سيدي ربي دي كتاب في قدسن التغرم ويدا يكونوا مينرا اتزرم دي شي يضرون دي شي راه يضرون ذا شو قلان ذا شو تنسيدير ام كان ديرين وسنه بزاف ام كان يريني كدوان كلشي يورا دي كتاب بوال سيدي ربي بمزروي بوال سيدي ربي سيدي ربي لا غيفير راه مين او نهضر او نتمسلاي او نتبشر الساقيه ايات مثلا في مثلا الحباب اثي واش ولينا اي مولان الجيران اثن دارت النار اذا ما لقات مهدي اما لقات دارت ما لقات وسيف اما تيزي وزو مثمورت الجزائر مره ما الدنيا مره نهضر فين نسلا فين ولا فين راه يهضرون ايا كي نهضرت هي يرسلك نون ذي وكني اتسامل رسلك اتسامل تدرت انديما ذي المسيح وتسلك مثل روحين نون اكي سينا ذاكي ازكيان ميلا يفهم يسلا ثم نض دقوان سيدي ربي اتسلك ديما ليك وتسلك تدرتي امين. ذا صدرتي 18 نيس ابراهام certainement deviendra une nation grande et puissante. Et Ibrahim, et lui seront bénis, en lui seront bénis toutes les nations de la terre. Inès ديس البركة يجدود المرة الساقي يجدود إنك بورك سيد ربي ذنكني ذي ميسي يسوع المسيح يقلان دشتلا إبراهيم الإيمان نكوني قلان الإيمان. إنيس ديس دارتي 19 سيد ربي ينطق إنيس كار جو لي شوازي خاطر اختار ابراهيم اسكيد عليك مينينا نكيني غاتين زكيدا يختارنا سيدي ربي ايوا شو afin qu'il ordonne à ses fils et à sa maison après lui de garder la voie de l'Éternel. الساقين وين سيدي ربي اختارنا غنخشيني من كيني اما دك بوخامي كما يتدرتي كما دك الجيراني هينك مثلا يوكن تسالم مثلا اتسالم ضرويك دو خاميك واش وديك افرو سيد سيدي ربي وتقيم تقول سيدي ربي وتمن ستوكشين سيدي ربي قلان سيدنا عيسى المسيح اليوم كان يقلان دم سلك يرسلك انتو درت نونيت مثلا ودي سولا سيدي المسيح ودي سولا الميسيريا الموت مدينه كيني كان يدبري تشودرت كيني كان تساوين سيكنوان ماشي ذي الموت ماشي ذي الكذب ماشي ذا وسول من تولد ذا بريد تسيدت يتساوين سيكنوان لكن نو فيان طون بير سي سوني بار موا وليش ولا يرين سيكنوان نغارينو انك سيدي ربي يختار ابراهيم يوكني غادي صغار الرويس غادي تحفظي والرويس دو خميس من بعديس يوكن الحفظون الوصايات ومغلان سيدي ربي ذا شو الوصايات ومغلان سيدي ربي انك من اتواصل كتشوك تواشوتيك امن سي المسيح ذنت ساعه يكسن كمال لكل الشريعه سيدي ربي ذنت ساعه كل يوم يدي فكان يدي الدين تبوت انت ديس بدين الحمالين ناس في المسيح يوكني توصل لك مثلا مره توصل لك الا يك صدرت يحنا يخفي وسطاس صدرت 16 هكا يحمل سيدي ربي الدونيت يمدي في كم ميسيا شو المسيح يمكن سكرام ولا يمن الناس ورين قرارة لما انت تسعود ودرت نديما اكل حملا سيدي ربي يك يسوين سيدي ربي يك وين دهقه سيدي ربي دا شوت انه يوكني اتوسل كان يوكني سكرام ويقوم الناس المسيح هذه سعود ودرت نديما
Je l'ai choisi afin qu'il donne à ses effets. Il ordonne à ses fils, à sa maison, après lui, de garder les voies de l'Éternel, en pratiquant la droiture et la justice, et qu'ainsi l'Éternel accomplisse en faveur d'Abraham les promesses qu'il lui a faites. Il n'est qu'à la sne qui m'a donné le wa'ad, Iskir et Ibrahim. Dis-moi, c'est l'arbre de sne qui m'a donné le wa'ad, Gouini ou Kullion, et du fait de Yeshua al-Masih, dire le Silek, n'tarwahina, le Silek, n'tarwahina, Gillion, Gillion. Amin. Inès de 29 et l'Éternel dit et شنو سيفيران سيدي ربي إبراهيم يقصديت يمغريتيت يقصديت سخاميس يبدا دينا إنيس comment cacherai-je Abraham ce que je vais faire Inès Ibrahim داش كده سيفر داش كيس ديزفين سيدي ربي ضربنا إبراهيم يمغريتيت يقيم كاين يروح در غورس دي سمدتي قلا دي تمرتي قلا إبراهيم ينطق سيدي ربي إنيس إبراهيم Inès le cri contre Sodome et Gomorre. Inès est dans le rond de Sodome et Gomorre. C'est accru. مليح حتى يقوى الزهير دي ثمورتني يقوى الزهير يقوى الرعياض يقوى دنوف دي ثمورتني صدام وتقومور ناس الرعياض حتى يبلدر غوري سي تاكرو يبوض الحديث Inès et leur péché est énorme et دنوب نسم مقار الساقي كيف لا فيل دو سودوم et de Gomorre أيات مثلا تيستمثين الساقي دونيت مرة بارتو يبوض الحديث أما ذا الزنا أما ذا الكوردة أما ذا الباطل أما ذا النفاق أما ذا كلش le cœur de l'homme se penche chaque jour vers le mal أمذان الصباح ثمديت أرد وين خدام أرد وين يحمل على سيد ربي أين يكوكو سيد ربي خدميت tout ce qui est du mal tout ce qui est mal maléfique aussi يخدميت ومذان إنيس الصوت يسيلو حقدر غوري إدنوبي اسمه قهر Inès de Rabbi de Sadat Moussa Hadashrin, c'est pourquoi je vais descendre. Inès de Rabbi de Mitsobora de Walir. Et je verrai s'ils ont agi entièrement selon le bruit venu jusqu'à moi. Inès de Hassab de Sotagir Sobra de Walir, il lèche au lait. Mais effectivement, Inès, et si cela n'est pas, je le saurai. Mais il est chaud, il là, Moulechita Tsara, Kusha Tsara. Inès, les hommes s'éloignèrent, pardon. Et allèrent vers Sodome, mais Abraham se tint encore en présence de l'Éternel. Et Abraham s'approcha et dit, fais-tu aussi périr le juste avec le méchant? إني مكنيس دينا كن سيد ربي ينطق إبراهيم بلا نسنه الملائكة كن سيد ربي صبن ضرب استيما دي سيدي صبن إبراهيم يقيم دي درس يهضر سيم سير سيدس إني زاد ولي الشغل كذا شو دران شو قد لنا كيا effectivement ثمديت صدام دقمور دايدا رسل وسنت قيمة مزروي إني ياك ديني ضرون ديني يشمسن ديني يخدموا بدان يشمت إني روح هذا ولي غياكيا إيه إبراهيم يزرع عندي ذا شو ضرون دي ثمورتن صدام وكدقمور يا لم يزرع أرش شوالي شمسن شوال ندير أساقي سيد ربي ويسافرين نك لو مال سي accru le péché s'est accru de nouveau مقور ذي دونيث خدم النارين دير يمثلا فات الغفوذ من سيد ربي اي سيد ربي يطفل قرار الناس يصبد يوكني اتي السنهر يودكني اتي حاسب effectivement السنين سيد ربي اسمي ديرو حد يحاسب ابراهيم الناس الغف ليك اتحكم الغف نشوم ذو حقي الغسكت كنشغاليكي داكشي اذا ربي نسن ذي ضرمو ولكني يحكمن المعنات إبراهيم يقصديث أرويني يبغى أسمسلاي في الناس ذي شو يبغى أسمسلاي إبراهيم سيد ربي إبراهيم أسمي قوانا سيد ربي يقصد يوكنا ذي سنقر ثموثن صدوم وكالقمور إبراهيم ذا شو قلنا ندير باريس ثمورتن صدوم وكالقمور يزراوي قلنا ذينا ذي مورتن نيو يلا ميسنك ماس ما ديني ذميس ما إلا ذميسنك ماس ذميس قرناس اللوط ولم تقصد إبراهيم اسمي روح يفق سيلانياس لوط يختار ثمورتن صدوم وكالقمور ثمورتن قيلا ثمشوميث ثمورتن الزنا أرسل ويسان تقيمد ثمورت تشور الزنا ثمورت صدوم وكالقمور داير كريم سلين قيمد أرسل ويسان داني الشمس مليح مليح خدمتني مدانة سيدي رنيس ميداني يكره سيدي ربي مليح مليح
ابراهيم اسمي قوانا ونقصد سيدي ربي ونحكم سيدي ربي يعرف الحكم عرفت مدينتني يرسد يهزم غير سيدي ربي يزرى ابراهيم بلي تموتني ذا الصح في الحوار نكر الكازاكي ابراهيم يفدد غزات سيدي ربي اتولي ميال تصدرين سي 23 لما تصدرتي 33 ابراهيم يتمسلي يا سيدي ربي غني ساهات ديريني حقين دي تمورتني هذا نسلك سيدي ربي نيز ملاني حقين وتسنيا غيرها ثقي رباس ابراهيم نزيغ ذو ميسنك ماس وكت وشولتيس اسمي بظن الملائكه دينا طفل كحريش و 19 بظن الملائكه ثمورتني دينا صدوم كدقمور هي ديمي يبضر دينا اسمي اقوالا الملائكه ولات لي حالني دمت اللوط خاطر يشفع في اللاس ابراهيم يزور في اللاس دمنت اللوط سبونتي سي ثمثين نساء تيسيس ويا ذراني سود الدنارا ودي لاني سود الدنارا انك يبوتا وشولتيس يفقد لان السفقد اين فاش ودنا قرار لوط يلها ودنا قرار يفاز لما انت يا دا غفوذ من ابراهيم سي ابراهيم يشوفع يزور في اللاس ماشي لوط يكفازن ماشي يسيس يكفازن ماشي طمطوطيس يكفازن داير طمطوطيس تولي مقحرش و 19 انك مدفونا كني ثمططني تلمو الا وليش مدينتني تحملت مورتني تحملت مدينتني الناس الملكني روحات فوت وتزيدات مورين ونرديه وتزيدات مورين شو كثرا انك تمطط اللوط سلحات مالت تزيد اسميت الزي انك توار ضجر وضبل الملح الناس الملكني مايله وين دي الزين دي وين غاف تمور تايقيه مايله وين دي الزين راس هذه يقال انظروا الملح افكتيفمون قيم نزلوا البوان سيدي ربي اطار من ديخ في 19 ثمطوط اللوط تزي غير الدونيس تزي غير تمدينين النيو غادت تمدينه النيو غادت تمورت النيو زيغوليس ديني كلا ماشي قدرات ثقور مناس يقيموا ليس دين ثقور دينا بغا يديني غير مازيزنا وتمازيزن اسالي يبود الحاجه القيمه هذاك واشو هذاك مكان ابراهيم اسالي ربي مغفران في لنا اخره وصلي يغفر في لنا اين انا المقصوديس اين انا توالين سيدنا عيسى المسيح اين انا الساكي مثلا اين انا نحمل النسي مثلا مره اسالي ربي مغفران في لنا كلشي يخدم المسيح كلشي يهضر في الناس ذي الاناجيل يكذي هذا جديد ميم بوسان توالين الناس ام كان يريني في كادر اشارات ام كان يريني في كذا نهجي منا ام كان رجو توالين الناس ام كان يريني كنوان ام كان يحكم ام كان يرفدي مزكيدا ام كان يرفدي مثلا ام كان يريني وساني نقولها اساقينا سادا شو كفر سيدي ربي من بيسك نزرا ربي يطفل قرار يطف الحساب مثلا يبوا سيدي حازم القاعه يزرا نولا راني ديجا تيديرن دي الدونيت نولا في واش لينا ذي شو المالك لان دي الدونيت ذي مين مثلا اتيستماتين النسال محير اكنك ساي ابراهيم انك يتم حاجه نسيد ربي ما لنا رباني حقين كتسنقرا اني سيدي ربي تسنقرا نيس ما 30 الناس تسنقرا الناس ما 20 الناس تسنقرا الناس ما 10 الناس تسنقرا الناس ما 5 تسنقرا الناس ولاد يون ما لا تسنقرا ذا شو 50 ربي effectivement ابراهيم يهضر في ميسني كماس يكتيني غاسك تتزهر تو يا لا سونتينال افك ماك فوت ماك في ديال الزين في الحبابيك بور لي كوليك دو ترافاي ولا قد نسمي دي برا يبا سيباس سيدي ربي ديوغال المسيح ديوغال عندك ناير في المسجد عندك ني ثبورت لانايا تكفى ثبورت السلاك يكفى السنين ودي قيمه راه السلاك يمدن كنت حاسبا واي منان سيدي ربي réservé aux hommes de mourir une seule fois. Après cela, c'est le jugement. Nul n'est juste, nul n'est parfait. Nous allons maintenant y réfléchir à Sidi Rabbi. Avec Bazizin, مثلا رد ما قراد وين كي خلق سيدي ربي افستفاي الناس انك سيدي ربي يبغى كي مثلا توصل كان يبغى امشوم هذه الزين سيتي كلي الناس امشوم هذه بدرتي كلي الناس ذي ميك مازيزن وتمازيزن يمدلنا لا ثوالي غاد ما قرد وتشمو قرار مكيجا اين ثوالي ديكس ذود من سيدي ربي قال ديكس يجي سيدي ربي حمليت يدي درا سيدي في المسيح ذي درنا غادي في المسيح وكنا توصل كان صعود ابراهيم يفدد زاد سيدي ربي النياس الله ربي ما إلا 30 ما إلا 40 إلا زولك تشيني إلا في يما أفذا في ثمانيو في ثمانيو ومن غاية مثلا ذيكم مزروب بوان سيدي ربي ذين دولاغ ذين دغريغ ذين المزق ومن سيدي ربي يتولي سود ماون هذه ولي سود ميك هذه ولي سود ميم
اما انت مثلا ربي يتولي سود ماون اي تولي سود ماون مثلا من سيدي ربي السيد ابراهيم ماشي لوط يقفازن ميثود من ابراهيم يسعى زال سيدي ربي يتولي سود ماون ولاد مثل داود صالومون يوذ من بابا سياده يوذ من فلان يوذ من الفلان يوذ من الفلان سيدي ربي وين يتولي سود ماون وينك تفندل معاهدات وينك كنيك حنين وينك تقدرن وينك يرحم لنا مليح ذي مين مثلا افدد امكشد كيني ان افدد اثي مزقيزه ان شفعت افيد سيدي ديال الزين شفع في الدرتيك شفع في الجيرانيك شافع في تديك ديال الزين ايت مثلا ربي يسوينس يبغى امذن كتوسل كان وتستحقنا الصبر ثاني يوكني هذه السنين afin qu'il parvienne à la connaissance de la vérité qui est en Jésus et qu'il est المسيح كما زيزنا وتمازيزن اللي كدي ابراهيم اتشفعت في ديازيزن في الله في لوط في كرزول من بعد نظن الشغليس بعد لو انسان يشوفها في واش لوط بون ثمتو تستقيم والناس تاع شوا بيرسونيل مين يكون يبد الحال فلنا في مسجده كي سينا إزكيال إنياس جو سينا إنياس son de la trompette, avertir le peuple. On est appelé à avertir, on est appelé à sonner de la trompette. La sonner de la trompette, vishra wal sidarbiya, vishra السلاح يجلن سيدنا المسيح. اضرب عليا سيد ربي اضرب فوسن سيد ربي اين سنين مثلا ثيا ندير اثيات وغادي المسيح كون دنيا وسنه قاعد دايفاد وقذن هذاك الكورونا فيروس هي مي يوقف دار ثوالي المسيح يبغى يدينا كيما زيزن ثوالي المسيح دينا يفك كلش هذا يفك دينا هذا يقيم الحساب يويد سيد المؤمنين ما ذود يبنس المسيح اني كتي مسجد المسيح تسيرفت تي مسجد ماشي اللي خامنا يرفض تي مسجد كتشيني وكذنكني انا يرفض سيغنوان ونحضر راه نكرا الدون ونحضر راه الحساب ونحضر راه يوم القيامه كما قارن ملي نكونوا نروح على الجهنم باسكو المسيح يخلص لنا غفومي ذاك يموت في لنا سيدا من يغدي فدا اسكي مازال اذا من السوال الى الى فوند نوبات اجما زيزنا وانت زيزنا C'est Rabbi qui nous dit dans une vie Ézéchiel, nous sommes des sentinelles. Quel est le rôle de la sentinelle? Qu'est-ce qu'elle doit prêcher? Qu'est-ce qu'elle doit sonner? Qu'est-ce qu'elle doit avertir, la sentinelle? Dire que Jésus, il est le seul sauveur, il est le moyen d'y aller, de gagner la faveur de Dieu, uniquement par la croix, uniquement le seul chemin qui mène vers le ciel, c'est bien Jésus. Vérifiez les Écritures, vérifiez ce qui est écrit, uniquement le Messie. Je vous conjure devant Dieu, mes frères et sœurs, زلت فشرت هضرت مسليت تيري لا سونات دالار لاليرت انك المسيح تسرح عندي جاوسان ديرحون تسرح تغالين المسيح اقرا قوساني نقولها ساسون يا مثلا هذا تهضر في الناس ديال هنا ربي وساني قد تدون غفوساني نقولها للشارتاك انك المسيح امتى تعقلم تغالين نوم إنيك مقلت كنت أنا قلت مرات وليمة يفروني الزوز أقل ثلاثية ونفذو أقل ثلاثية ونفذو ذي ميك شينا كمازيز مرات ورد ريحة كوش هدي سلاح تقالين المسيح هاد سلاح ذي ميك مازيز وتمازيز فغير دي يقول سوسو مرا انده سوى سيد ربي الزال بالشار سوق إنس حاضر باسكو أرندير أن يلحو يمثلنا أرندير الحون ديمي يبود الحال في مازيز وتمازيز أتفشرت أتنهر مثلا أتسولد وتهضرت وتشاف لكن يخمي إبراهيم يشوفها فشو أفمسني كما سيدنا نضوط أساقي يشوفها الظالف في خميك الظالف الجيرانيك الظالف تدرتيك الظالف الجيرانيك دينا أفتمورتيك مرة يوكني الروح نسيد ربي أدي الصوت سير باط غمار ودي النار ولا وننسن أدي النار ولا وننسن نبيت في اللسان هضرت في اللسان الناس الروح يقدسن يوكني دي الصوت زمرتيس ودي النار واثنين سلك امين سيسم المسيحيه مثلا في سمتين فهاد مش ذاك مثلا كون دنيا اياكيم ماشي دنيا يانا مي يانا الروح القدس اريقنان ان دايجا اينانا اقنع الروح القدس انت يتقنع ما يكون يبد الحال انسو ودننده ونصوني ودنسيود ونهضر ونبشر ما هو الصمطه ما هو ساكن داش ولا مي أن نهضر أن مسلي ونشفع أكنك شفع إبراهيم أف لوط أمين
كوني حاج ربي كوني بارك ربي. سي ان كري دو ديتريس، ان كري دالام. On a une responsabilité que Jésus nous a confiée. Jésus nous a confié cette responsabilité de la sentinelle. Il nous a établis comme sentinelle. إني سمعت وانا نجرد يروحوا ورث نتيق ضرا نجرني الغور في الكارة ديالي أي مازيزن وتمازيزن الولين ذيك مثلا تصدعن هذا ونطروحين يجب ذي مثلا يستيرانا ذي مثلا نكون نتسوالي نكون نحضر نتسوالي مثلا تروحون نقرن نكون نفرح باسكو نفرح كيمانا باسكو نتواصل لك خلاص نقيم وما انت ابراهيم مردس يهود يقيم دو كيمانيس مي المكتاد يموت نصدمك القمور اساكي سي لو موند تودرينا تموت الدنيا مرة تروح ذا شو تخدم إني أكد بغي ندير أنا إني الشمسن دي تلفزيون العلاقات مثلا تقول لي ريزو سوسيو أنا إني الشمسن هذا وإنيك لو مال سي تاكرو أما من نجر أي نديري أما كندير نجر يخدم شو يقولي فشو أفي مثلا الزور يشقنط في اللسان الرباط يشقنط في اللسان السقيق مازيزنا وتمازيزن ولا قرن نحضر ديك السن ونحضر هذه المثنسن مي أدنى ننطق أدنى المسلي أدنى نهضر أن بشر بلي ذا المسيح كان وحدس إذا بدا ديك نوال وحدس كان إذا مسلك أثيا قريبا ديوغال يبود الحنفية اليون ديال اليون الثوبن أذبدر نتيجديا ناك ما إلا وين يسلام يوم يسيم هذه الصعود تدرت ديما يا دام سيلموت غار تدرت وتهديا ست إيكنوان وديوغاج بدون سيد ربي ذا الراون سيد ربي أمين. أقول لي بارك ربي البركة ومغلل في اليوم ديال اليوث فغايت ديني غاك مازيزنا وتمازيزن سيدي ربي يفهم ذلك وتوسل كان ندي ديو بس نكدا في دو كرونيك 14 نك ميلا كدو ديو في ديال الرئيس ميو يزور يوزامي يونز يفدر تيكديم يشفع يسودر دار غورين ينك تتقبل راسك جنوان اسافو دنوفاتيس وينس حلو تمورتيس اي مثلا حلو تمورت ماشي ذكر النظام ميزين مثلا يسياجف نسيد ربي اتصق مثلا نشوف الكورنا يديه بورتنا اتصق مثلا حنينيس اتصق مثلا يتسنى غاف سيدي ربي ذي مولانا نسنيت نحنينيس وقلني تسرجو سيدي ربي هو ذاك نين تسرجو تنجانيا سيدي ربي مازال سلاك سيدي ربي نيك لا باسيونس دو ديو نو بوس على روبونطونس ومن سيدي ربي يصبر يوكني مثلا ادثوبا ودزينا الغرس يبدي الحال فلانا غيتمثل ديك السنتين النفذ أكيد يناوون سيدي ربي كوم دي سونتينال ذوك خاميك في الجيرانيك في دارتيك ذوكني غيسبد سيدي ربي لا سونتينال ديهم مزكيدا غاف الدونيس اني لين ستا فار اني ذو الفار اما الفار نين يكاث ندير بحار ناك ما يارق البابور وبريد البابور ندي ذا كان تفيلت النيغ الفار نيغ الماء يبضض وشو قال ستاك وكنو تشارا قرا وكنو غرقرا سيدي دانك شنو كيف اتريد كوم فار يوكني يمدن غرق النار يمكنني يمدن غير النار ونقر النار وتشارلز تفيلت بالروح الروح القدسي تودرتيك سوال سيدي ربي يمدن ذليت ولنسن وذسين تمولين المسيح وذوالين تفات ودفونسيت الدرغلت ودفونسيت الرام وذين يسقو ذا رايت وسلكن سقو كدود من سيدي ربي فيديك يقوموت المسيح فيديك يزول إذا من ومن سيدي ربي ولي روح بسركي كالقاعية ماشي إذا من يروح هنا كذي الباطر لما تروح هنا كي وكل دوين الحق نسن إذا من المسيح سوالين إلى السلاح إذا من المسيح ماشي وسوالين لا بولا لا فونجونس لما تسوالن وشو إلسلاك أمين نظرمو إجمازيزن وتمازيزن يوكل ياد زلط في كماك فلتماك ثوشولتيك إلي كدا ماسس فلاس إلي كدا مشاف عمي إبراهيم ذي ثوشولتيك ذي ثودرتيك ذي قويد تسنيك ديال زين غادي نشدا كتيم زكيدا قث وسيف اما يا قويدي تمثني لين قث مهدي اما لا كومينا فو مهدي لا كومينا تودرت ما كومينا نثوسيف ذي تودرت فو مهدي تيزي وجون نزلت في لاكابيلي داني اونسيان نزلت في ثمورة الجزائر مرة خاطر سيدي ربي غادي يسليك الدنيا مرة هذاكي في مزكيدا نشتا قميد يمكن نزلتها في السلاك نطروح نسن ما كنت نشتا كسيري دغا الفرصة وني تايقي دغا قبل كان مسفراخ كيو
بلاد نويتك يقوم يفيد فرقة يوكني أني أدير دفود الجهد لانتي صليت دينا ديگر سيدار بين أفوس أكن ديشنا أرغورنا أكن دي سرسا فوسيس في لنا دي سرسا في تيدي غادي يزين أمين أباربين الجميع أباربين أكاديمية قارد وثمثني وتيسمثني ثم دي سيكي أباربين الرجل الأخبار sur la mission que tu nous as confiée أي قيقت وكردا أباربيت وكردا يمكن أن دي ماسسنا في تيدي غادي يزين أما تيوشولين نغمة الجيران نغمة تدرينا أما تمورت النغمة باربين وكن دي ماسسن أنا وذارين دهن أي سوون سربوق وذارين دهن أفشو أفرس جاه فتوغاليني نيشا يسوع المسيح ذوين كنت فكيدا باربي ذرهوينك ذا رحمينك يرستاك جمثنا أساقي ذا غنين الفغن نده سربوق توغاليني نيشا يسوع المسيح لما ناس تسيا توغاليني نيش فغا باربين خاون سزبان نروح مقدس يوكنك شرعي قنعني مثلا يجي سربوق نرى نسوع سيسون بيهنا نبين سيدار بين نبه إمثلا يوكل فترنتيك اليوم الروح مقدسة واربه نتسرسل أما يتوشولي النغمة باربين أما تيمثلنا أما ذي مولانا ذي فبثنا تيسمثلنا أما ذي ثمثنا أما ذي تيوشولي نسنا باربين يوكل نتسرسل فوسيك في اللسان باربين وكنا كد مقرن وكنا كيسينن وديرين ويد تسيد باربين ريسون تدرت ديما ماشي وذا كراين نكرن ماشي وذا كراين وواثاو ميثم دي ذاك باربين نسدح بس يواثاو نسدح بس باربين يسكرب بين دوسان لا حباش تقدر تنسنو كذا من يسك اما دير ريزونمون اما تدياني تبار بين اما توكزي اما ذا حباس اما الحيوض ديالنا وهذا وتقدر تنسن نهدي تنسيس من المسيح اينو بروكلامون لا ليبرتي ننده تيل اللي تقدر تنسن سيس من المسيح ننده فتيك تشاشا ديكسن ننده سكران سلاس هنا قدن سكران يشدن هني شودن ننده فلاسن سيس من المسيح توسلحن والسلاك ما بعرف بك النظا وصول دانيا رومانيا ما توصل شفت وشو تيك ننده السلاك اللي توشولي لنا ذي الجيران اللي تدرينا ربما الكافو مهديه اما لا كومين فو مهديه سي ربما ثاب ريتي مغراس ربما ثاقاد سي ربما توزر ربما ما توسيف ربما اما تيجي وزو كامل لما تموت القبائل مره فتموت الجزائر مره سكران السنسر كيران الشدان كيران الروح ديالي اثني قيثنا بربنا رزان سيس من المسيح اكيد دينا سيدنا عيسى المسيح الكواليس انك سكرا بغينا شد من القاعد وشد كينوان نو بروكلامون لا ليبرتي ننده اليوم ننده تفاتني المسيح ذك خمنا وتشاشا بربي كدنا ايجي فيك نزلوا بربي هذه اليوم ذنبه يسال نبه بربي انك شيني دنا صارت قلنا ولو نبقى سيدي غادي يزين ذي مازوز لنا ذي مازوز لك وذاك يتحمل وذاك نيثر الجنة تواسل كان سيس من المسيح نصلت امين البركه ومغنى عافيه اليوم ديال اليوث نبل دارتا كانت تزولت ثمن يزيد هنا ربي رس الجماعه عفنا 10 كي عن السري ذكيه سيجي صغري سيجي مسجد انه هو سيف ايجد سرقه دو خامي وسيتساوي لقى فيسبوك أنا مريت ثانية وكذا الفرقة ونسيد ربي أدنى المسياي في تيد يهجنا ونسن يهجنا بريدين جهر نسيجنوان ذوي تيد ثانية يستهزأ مي نكون يوم ماشي زوجة يتسامين على الفير وكذا راي ضان مي زوجة راي توسلين الفرقة ومغنى العافية اليوم ديال اليوث غير كنت شداني ونسيت ومتزال لوين مفتوش لينا مفتود لينا مفتموت القبائل بارتيكوليرمون مفتموت الجزائر يمكن سيدنا بدي سرسفوسيس درس لكن تروحين نسن سيس من المسيح نظركم غير في اليوم ديال الوث لهنا المسيح في اللون ثرويث المسيح يدون تدو يدون هذا سنر تجميل ذكي ضاش كريم سلين كان سين المسيح تلمذ في القتاجيه تلمذ ضربي يمينك ما سايسك ضربي مثل ورك الناس ضربي مناط ورك سي ضربي ويد ديسيان وليه ني ويد تيد سي ضربي ثلاثه مسات يقول الروح ديسيك يوكني ديرين ديما اساسا وديرين ديم شفعان ضربي اوسي امي ابراهيم ضربي فارك وليه فارك سي ضربي ثغريا يقولون لنا يقولون ويد تيد ديسيان ضربي ويد ديسيان ديزين ودمسنا ورك فارك سيدي ربي شولي ذي جبذنا سيس من المسيح الربي نحمدك نشكرك في الوقت ديال ثمنك ذي الشان العظيمه يكش وحدك يا ربي سيس من المسيح تزمت الروح القدس نزول امين باركم الله في يوم ديال اليوث لهنا المسيح في اللون امين نحرز ربي